بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، مرحبا بكم في درس جديد في مادة النشاط العلمي. إذا مادة النشاط العلمي موضوع الحصة انتقال بعض الأمراض المعدية. إشارة فقط، فنحن بصدد دراسة الوحدة الخامسة. موضوع الوحدة انتقال المرض والعدوى. الحصة الأولى أشرنا إلى بعض الأمراض المعدية كالإنفلونزا والزكام والرماد. موضوع حصة اليوم هو انتقال بعض الأمراض المعدية. أهداف من الحصة هو أن يحدد المتعلم طرق انتقال الأمراض المعدية. سيتعرف المتعلم في هذه الحصة بعض طرق انتقال الأمراض المعدية. إذن على بركة الله، الوحدة الخامسة، الموضوع المرض والعدوى، أسبوع 23، الحصة الثانية. موضوع الحصة انتقال بعض الأمراض المعدية. الهدف من الحصة أن يحدد المتعلم طرق انتقال بعض الأمراض المعدية. أولا، ألاحظ وأتساءل. سنلاحظ وأتساءل في الصورة. إحدى البنتين مصابة بالربو. أتساءل، ما هو السؤال الذي سأطرحه؟ أو ما هو سؤال التقصي؟ نعم، جيد. إذن كيف تنتقل الأمراض المعدية؟ إذن هذا السؤال يمكن طرحه. هذا السؤال: كيف تنتقل الأمراض المعدية؟ دون أجوبتي في دفتر التقصي. إذا ما هي الأجوبة المحتملة لهذا السؤال؟ كيف تنتقل الأمراض المعدية؟ الأمراض المعدية على سبيل المثال تنتقل عن طريق الاختلاط مع الآخرين، هذه فرضية. أو تنتقل كذلك عن طريق استعمال نفس المنشفة من طرف المرضى. وكذلك تنتقل عن طريق عدم لزوم المريض لفراشه أثناء المرض. إذن هذه فرضيات ممكن أن نطرحها، وسنجيب عن هذه الفرضية في المرحلة الثانية. ثانيا، أنجز. إذن أنجز: عند الإصابة بأحد الأمراض يقوم الشخص المريض بزيارة الطبيب. ينصح الطبيب جميع الأشخاص المصابين بالأمراض المعدية بأخذ قسط من الراحة وتجنب الاختلاط مع الآخرين، خاصة الشخص المصاب بالإنفلونزا الذي يجب عليه أن يلزم الفراش. ألف، لماذا ينصح الطبيب الشخص المصاب بالإنفلونزا بلزوم الفراش؟ نظركم، لماذا ينصحه الطبيب بلزوم الفراش؟ ما هو جواب هذا السؤال؟ جيد. إذن ينصح الطبيب الشخص المصاب بالإنفلونزا بلزوم الفراش لأنه يحتاج إلى الراحة مع أخذ الأدوية المناسبة بانتظام. أذكر بعض الاحتياطات التي يجب على الشخص المصاب بالزكام اتخاذها. إذا ما هي الاحتياطات التي يجب على الشخص المصاب بالزكام اتخاذها؟ سنجيب. إذن هذه الاحتياطات هي استعمال المناديل الورقية ورميها في القمامة، تفادي مصافحة أشخاص آخرين، وتجنب العطاس أمام الأشخاص. يعني استعمال مناديل ورقية، رميها في القمامة، تفادي مصافحة أشخاص آخرين، تجنب العطاس أمام الأشخاص. جيم، تستعمل البنت المصابة بالرمد وأختها الصغرى المنشفة نفسها.
بعد مدة أصيبت الأخت الصغرى بالمرض نفسه، ما سبب ذلك؟ ما سبب إصابة الأخت الصغرى بالمرض؟ جيد. إذا سبب إصابة الأخت الصغرى بالمرض هو استعمالها لمنشفة نفسها لأختها المصابة. استعمالها لمنشفة نفسها لأختها المصابة. كيف يمكن تجنب انتقال هذا المرض؟ كيف يمكن تجنب انتقال هذا النوع من الأمراض؟ لأن ينبغي استعمال مناشف شخصية للوجه لتجنب انتقال هذا النوع من المرض. ينبغي استعمال مناشف شخصية للوجه. ثالثا، المعلومات الجديدة أقرأ ثم أملأ. إذا الإنفلونزا والزكام والرمد من الأمراض التي تنتقل من شخص إلى شخص سليم، لذا يجب زيارة الطبيب وأخذ اللازمة لتجنب انتشار العدوى. كلمات المفاتيح: الاحتياطات، مصاب، المعدية. إذا سنجيب: الإنفلونزا والزكام والرمد من الأمراض. واش الاحتياطات والمصاب أو المعدية؟ نجيب من الأمراض المعدية التي تنتقل من شخص مصاب إلى شخص سليم، لذا يجب زيارة الطبيب وأخذ ماذا؟ أخذ الاحتياطات اللازمة لتجنب انتشار العدوى. إذا نعيد القراءة: الإنفلونزا والزكام والرمد من الأمراض المعدية التي تنتقل من شخص مصاب إلى شخص سليم، لذا يجب زيارة الطبيب وأخذ الاحتياطات اللازمة لتجنب انتشار العدوى. رابعا، أستثمر تعلماتي. أكتب صحيح أو خطأ أمام كل عبارة. ينتقل الزكام من شخص مريض إلى شخص سليم عن طريق السعال. صحيح أم خطأ؟ ينتقل الزكام من شخص مريض إلى شخص سليم عن طريق السعال. إذن الجواب بالطبع صحيح. يمكن للمرض المعدي أن ينتقل عن طريق اللمس. يمكن للمرض المعدي أن ينتقل عن طريق اللمس. صحيح أم خطأ؟ يعني بالطبع هو في الجواب خطأ. لا، ينتقل المرض المعدي إلى شخص سليم عند جلوسه قرب شخص مريض. ينتقل المرض المعدي إلى شخص سليم عند جلوسه قرب شخص مريض. بالطبع خطأ. لا يمكن لشخص سليم أن يصاب بالعدوى عند استعمال أدوات شخص مريض بمرض معد. لا يمكن لشخص سليم أن يصاب بالعدوى عند استعمال أدوات شخص مريض بمرض معد. طب الجواب خطأ. إذن نكون قد أنهينا حصة هذا اليوم. شكرا على حسن إصغائكم، وإلى اللقاء.